بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. يخبر سبحانه وتعالى أنه سيبكت الكفار يوم القيامة ويقول لهم: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان قد عهدت لكم على ألسنة الرسل ألا تعبدوا الشيطان عبادة إما مباشرة كمن يعبده عبادة فيجعله إله من دون الله يعبده حتى ولو لاتقاء شره عند من يعبده من عبدة الشيطان، وكذلك يعبده بطريق غير مباشر عندما يأمرهم الشيطان بأن يعبدوا غير الله تبارك وتعالى فيطيعوه، وكان الشيطان يدخل في الأصنام ويكلمهم منها ويعبدون الشيطان من خلال عبادتهم لهذه الأصنام والأوثان كعباد الشمس الذين يتمثل لهم الشيطان، فإذا سجدوا للشمس كان الشيطان بينهم وبين الشمس، أو عبادتهم طاعتهم لهذا الشيطان وانسياقهم وراءه وتركهم طريق الرب سبحانه وتعالى. وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم، هذا عهد الله تبارك وتعالى وأمره للعباد بأن يعبدوه وحده لا شريك له، كأول أمر هنا في القرآن قول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. فهذا أمر الله تبارك وتعالى لكل أنبيائه ورسله أن يدعو الناس إلى عبادة الله وحده لا شريك له، فهو الرب الإله المستحق للعبادة وحده، لأنه هو ربهم وخالقهم وخالق كل ما يرون وما لا يرون، ولا رب لهم سواه، ولا بالتالي لا إله لهم غيره سبحانه وتعالى. وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم، قد أوضح الله تبارك وتعالى الطريق إليه على كل ألسنة الرسل. ولقد أضل منكم أي الشيطان جبلا كثيرا خلقا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون، فتتعظوا بمصارع من كان قبلكم وبالمآل الذي آلوا إليه بطاعتهم للشيطان. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون، هذه عقوبتهم عند الله تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. فأعضاء الكافر تشهد عليه بما عمل يوم القيامة لأنه يكذب. الكفار في يوم القيامة سيكذبوا ويقولوا ما أشركنا ولا عبدنا من دون الله تبارك وتعالى من شيء. ثم لم تكن حجتهم إلا أن قالوا، ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. قال جل وعلا: انظر كيف كذبوا على أنفسهم. فيكذبون، فعند ذلك يأمر الله تبارك وتعالى أعضاء الكافر أن تشهد، فتشهد عليه، تشهد اليد،
قال جل وعلا: يوم نختم على أفواههم فلا يتكلم بلسانه وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. قال جل وعلا: ولو نشاء لطمسنا على أعينهم هنا في الدنيا فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. عقوبة لهم هنا في الدنيا، لو نشاء الله تبارك وتعالى أن يعاقبهم بعقوبته في الدنيا على هذا النحو لفعل، ولو نشاء لمسخناهم على مكانهم. المسخ هو تحويله أن يكون على هذا النحو، يمسخ حجر، يمسخ على صورته، على صورة خنزير أو صورة غيره، ثم يبقيه الله تبارك وتعالى في مكانه، لا يستطيع أن يتقدم أو يتأخر. ولو نشاء لمسخناهم على مكنتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ثم قال جل وعلا: ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. يعني ألا يعقل الإنسان أن له نهاية ينتهي إليها، وأنه سيبلغ، أن الإنسان يبلغ تمام الخلق في القوة العقلية والقوة البدنية، ثم يبدأ ينهار ينهار ينهار، يتناقص به هذا الأمر، تتناقص قواه العقلية وقواه البدنية، إلى أن يصبح بعد ذلك لا يعلم بعد علم شيئا. يعني هذه نهاية، وأنه ليس باقي ومخلد أبدا بقواه يعني قواه البدنية والعقلية، بل أن أمره إلى زوال وإلى نهاية وإلى تردي على هذا النحو: ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. فيتخذ بعد ذلك طريقه إلى الله تبارك وتعالى، ويعلم أنه ليس خالدا في هذه الدنيا، وأنه سيموت، وأنه بعد هذا الموت سيكون بعث، ويوقف على أعماله بين يدي الرب تبارك وتعالى. ثم قال جل وعلا: وما علمناه الشعر. النبي محمد صلوات الله والسلام عليه، الضمير هنا يعود إلى النبي، ما علمناه الشعر كما يدعون، فليس شاعرا، ولم يقل شعرا قبل أن ينزل عليه هذا القرآن، وهذا القرآن ليس بشعر، وذلك لسد باب الذريعة التي يمكن والشبهة التي يمكن أن تقع للكفار لو كان النبي شاعرا وكان يقول الشعر، ثم أوحى الله تبارك وتعالى إليه هذا الوحي، فقالوا إن هذا من جنس هذا، أنه برع، كان يقول شعرا ثم برع في هذا الشعر، فأتى بأسلوب بياني أكبر أو مثل هذا الشعر، ويضمون القرآن إلى مطلق الشعر. فالنبي صلى الله عليه وسلم يعني كان لا يقول شعرا، وظل لا يقول شعرا صلوات الله والسلام عليه. قال: وما علمناه الشعر وما ينبغي له. ما ينبغي له، وذلك أن هذه صناعة الشعر لا تصلح إلا مع أناس أولا أهل كذب، فأكثر الشعر، وكانت العرب تمارسه وتستعذب الكذب منه، الشعر الكذاب منه الذي فيه المبالغات، يقولون أعذبه وأكذبه، أعذب الشعر هو الكذب. ثم لا بد أن يكون الشاعر قائلا في كل الميادين، سواء منها ما يفعله وما لا يفعله، يقول يعني في الشجاعة وهو غير أهل الشجاعة، ويتكلم عن نفسه بالكرم ويفتخر ديت وديت، وكذلك يقول في الممدوحين ما ليس فيهم، ويذم من يذمهم بما ليس فيهم، ويتكلم في فنون أخرى كانوا يرون أن الكلام فيها جزء من الشعر، كالوصف والغزل والخمريات، فهذا حال الشعراء حال مزري، وإن كان الناس تسمع لأقوالهم، لكن هم كذلك، هم في منزلتهم فيهم أنها منزلة منحطة. ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون، وأنهم يقولون ما لا يفعلون؟ فلا يمكن أن يختار الله تبارك وتعالى رسولا يكون من أهل الشعر، ويكون أخلاقه أخلاق الشعراء. هذا الله يقول: وما ينبغي له. ما ينبغي للرسول أن يكون الشاعر، وما علمناه الشعر وما ينبغي له، إن هو إلا ذكر، إن هو الذي هذا النازل من الله تبارك وتعالى، القرآن ذكر تذكير، فيختلف عن الشعر تماما. الشعر وصف وخيال ومبالغات وكذب، أما هذا ذكر، هذا ذكر يذكر بالله تبارك وتعالى، ويذكر بالآخرة، ويذكر بغيب الله تبارك وتعالى، ويذكر الإنسان بمبدئه ومآله، ويذكره بما يستقبله من الأمور العظيمة من يوم القيامة ومن الجنة ومن النار، فيتذكر هذا ويعيه ويعرف كيف الطريق إلى الله تبارك وتعالى. إن هو إلا ذكر وقرآن مبين، قرآن يقرأ مبين بين واضح، يبين هذه الطريق، يبين طريق الرب تبارك وتعالى، أشرف علم وأفضله
لأنه العلم بالله نزل بالعلم بالله تبارك وتعالى، والعلم بآلائه وبغيبه سبحانه وتعالى، والعلم بالصراط والطريق إليه، والعلم بكل ما في هذه الأرض من خير وشر، ليتخذ الإنسان طريق الخير ويبتعد عن طريق الشر. هذا أمر عظيم جدا وقرآن مبين لينذر من كان حيا. يعني هذا القرآن النازل على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، رسول الله المبرأ من الكذب الذي ليس بشاعر، لينذر هذا القرآن، لينذر الله تبارك وتعالى بهذا القرآن من كان حيا، حي القلب، حي يستفيد بهذه الإمكانات التي أعطاه الله إياها، فقه قلبه ونظر عينيه وسمعه. فهذا الحي الذي يعني حيا وعرف الحق، فهذا هو الذي يستفيد بها. فالإيمان حياة والكفر موت، وذلك أن الكافر يعطل هذه منافذ المعرفة ومقومات المعرفة، يعطل قلبه ويعطل نظره وسمعه. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الإنس والجن لهم قلوب لا يفقهون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. فالكافر غافل ميت. أو من كان ميتا بالكفر فأحييناه بالإيمان. فهذا الذي آمن صدق يعني كلام الله تبارك وتعالى، وآمن بهذا الصدق النازل من عند الله تبارك وتعالى، هذا الحي، لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافر. يحق القول، يصبح القول حقا على الكافرين. القول قول الله تبارك وتعالى، وهو أن الله تبارك وتعالى قد توعد بالنار من كفر. قال إنه من يأتي ربه مجرما فإن له نار جهنم، فإن له جهنم لا يموت فيها ولا يحيا. قال الله تبارك وتعالى للشيطان فاذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. فهذا قول الله تبارك وتعالى، ويصبح هذا القول حق على كل من تبع الشيطان، إنه لابد يدخل النار. قال الله لإبليس فاذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا، واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. فهذا قول الله تبارك وتعالى بأن يدخل النار كل من كفر يكون حق هنا. قال لينذر من كان حيا القرآن ويحق القول على الكافرين. يحق قول الله تبارك وتعالى بالنار والعذاب على الكافرين المكذبين الذين عرفوا الحق ولكن كفروه وجحدوه ولم يؤمنوا به. بعد هذا عود إلى بيان آيات الله تبارك وتعالى، وأن ما يشركه المشركون يعني وأين يعني الرب سبحانه وتعالى الخالق من هذه الآلهة المدعاة التي تعبد من دونه جل وعلا. فقال جل وعلا أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. هذا صنيع الرب سبحانه وتعالى الذي يدعوكم إلى عبادته سبحانه وتعالى. يذكر الله تبارك وتعالى عبادته بما خلق لهم من هذه النعم في هذه الدنيا، ومن نعمه سبحانه وتعالى الأنعام. أولم يروا يعلموا أنا خلقنا لهم، خلق الله تبارك وتعالى لهم خلق الإيجاد والتقدير مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. مما عملت أيدي الله تبارك وتعالى، أيدينا نعم الله تبارك وتعالى. الله جل وعلا قد أخبر سبحانه وتعالى بأنه الإله الحق سبحانه وتعالى، وأن له يدان كما قال سبحانه وتعالى لإبليس ما لك ألا تسجد لما خلقت بيدي. وقال النبي أناس على يمين الرحمن وكلتا يديه يمين. هذه صفة من صفات الله تبارك وتعالى. ويخبر سبحانه وتعالى بأنه خلق للعباد، قال مما خلقت أيدينا أنعاما. إذا جمعت الأيادي فإنما تأتي اليد بمعنى اليد، وتأتي اليد بمعنى النعمة
والصنيع، تقول لفلان يد علي، يعني أنه له جميل عليك، ولفلان يد في هذا الأمر، يعني أنه له صنيع وله مساعدة في هذا الأمر. وهذه أياد كريمة لفلان علينا، يعني أنه نعم كثيرة. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. فهذه من صناعة الرب تبارك وتعالى، أنه صنع وسوى هذه الأنعام وخلقها سبحانه وتعالى لعباده. فهذه الأنعام بهيمة الأنعام اللي هي هذه 8 أزواج، من الإبل 2 ومن البقر 2 ومن الضأن 2 ومن الماعز 2 ذكر وأنثى، هذه من نعم الله تبارك وتعالى مما خلقها الله تبارك وتعالى وصورها جل وعلا. فهو الذي يعلم ما في الأرحام، وهو الذي خلق هذا سبحانه وتعالى وأنزله جل وعلا. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا من تفضلنا ونعمنا وإنعامنا على الناس، أننا خلقنا لهم هذه الأنعام أنعاما فهم لها مالكون، ملكناها لها. الإنسان يشتري هذه ليستبدلها ويشتريها بنقوله له، وتصبح هذه منسوبة إلى الإنسان، والله تبارك وتعالى هو خالقها، وهو الذي أقنى وأغنى هذا العبد ليشتري هذا وليكون في خدمته، كما قال تبارك وتعالى وأنه هو أغنى وأقنى. القنية اقتناها وامتلكها من الله تبارك وتعالى، هو الذي يسر له هذا. فهم لها مالكون وذللناها لهم. التذليل يعني غاية أنها خاضعة مسخرة لهم. يكون البعير الضخم الكبير الذي هو أقوى من قوة الإنسان البدنية بعشرات المرات، ومع ذلك يأخذه الطفل الصغير وينيخه، وحين ينيخه على الأحجار وعلى الشوك ينيخه يقول بيد، ثم يركبه، ثم يأخذه بمقوده ويضربه بعصاه ويسوقه في هذا الطريق وهذا الطريق، ثم يسخره يسير بالإنسان بهذا البعير القوي الشديد، يسير به هذه المسافات الطويلة ويحمله هذه الأحمال العظيمة، ثم يأخذه ويقوده أحيانا إلى إلى النحر وينحره، ويربطه وينحره، وهو في كل هذا مسخر مذلل. ولو كان الله تبارك وتعالى جعله وحش متوحش وقوي لما قوي عليه الإنسان على هذا النحو، ولكن الله تبارك وتعالى ذلله هذا التذليل ليسخره الإنسان هذا التسخير في ركوبه وفي عمله. يجي الطفل والمرأة تربط البعير الضخم والثور الكبير، تربطه في الساقية وتوثقه وتضربه بالعصا وتجعله يدور الساعات الطويلة في الساقية ليخرج الماء أولي، ويأخذ الإنسان ويضع الناف على رقبته ويحرث به الأرض ويشق به الأرض، كلها تذليل. وذللناها لهم، جعلناها مطيعة غاية الطوعة، في غاية الذل للإنسان مع كبرها ومع قوتها ومع شدتها، ولكن لم يجعلها الله تبارك وتعالى متوحشة بعيدة، بل ذللها لهم. قال جل وعلا فمنها ركوبهم، يركبها مذللة هذه الأنعام، ومنها يأكلون، ومن هذه الأنعام يأكلون، يذبح ويأكل منها، وكذلك يأكل منها من لبانها. أين كان للإنسان أن يصنع لنفسه هذا الصنيع؟ بل إن البشر كلهم لو اجتمعوا على خلق أصلا ذبابة فلا يستطيعون. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. فهذا انظر إلى هذا الخلق العظيم، هذه الأنعام الكثيرة، ملايين الملايين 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 مما خلقه الله تبارك وتعالى، مما نذبحه كل يوم ونأكله ونسخره. من أين
لو أن الله تبارك وتعالى لم يصنع هذا. فهذا صنيع الرب تبارك وتعالى. الله تبارك وتعالى يذكر عباده بنعمته سبحانه وتعالى: أولم يروا يعلموا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا، مما تفضلنا عليهم به، خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. هم لهذه الأنعام مالكون، وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. ولهم فيها منافع غير الركوب وغير الطعام، ومشارب المشرب اللي هو ما يهواه الإنسان من يعني الاستمتاع بها والزينة فيها، فزينها يزينها، ومنافع طبعا من جلودها ومن أظلافها وقرونها وعظامها، وثمة منافع عظيمة جدا من وراء يعني هذه الأنعام، الأصواف والأوبار والأشعار، الشعر الذي فيها، فهذه كلها يعني منافع فينتفع بها الإنسان. ولهم فيها منافع ومشارب في استمتاعهم بهذه الأنعام أفلا يشكرون. يعني هل لا شكروا الله تبارك وتعالى على هذه النعم، وعلموا أن هذه من إفضاله وإنعامه سبحانه وتعالى، أفلا يشكرون. ثم بعد هذا عرج الله تبارك وتعالى على ما يعبدونه من دون الله. هذا يعني هذه خلق الرب وصناعته. ثم قال جل وعلا: واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. أين وين يعني الرب الإله سبحانه وتعالى، وأين هذه الآلهة التي تعبد من دونه؟ قال: واتخذوا أي المشركين من دون الله آلهة، اتخذوا لهم آلهة يعبدونهم. قال جل وعلا: لعلهم ينصرون. آلهة معبودات واتخذوها لعلهم ينصرون على أعدائهم، يعني أنهم ينتصروا بها، لينتصروا بهذه الآلهة على أعدائهم. إذا عبدوها ودعوها ظنوا أنهم ينتصرون بها على أعدائها، كما كانت تقول قريش: من عبد العزى اعتز، يعني أن العزى عندهم هي العز وهي الغلبة، وأن أهلها هم أهل الغلبة. ولذلك كانت هذه أول كلمة قالها أو ثاني كلمة قالها أبو سفيان بعد نصرهم في أحد، قال: أعلو هبل. ثم قال: لنا العزى ولا عزى لكم. لنا العزى هذه الإلهة التي يعبدونها وسمونها العزى من العز، إنها العزيزة، وأن من عبدها اعتز. ولا عزى لكم أيها المؤمنون، يعني أنكم هزمتم وفعل بكم هذا الفعل، لأنه لا يعني إله عزيزا يعزكم وتنتصرون به. ورد عليه المسلمون فقالوا: الله مولانا ولا مولى لكم، فالله هو مولانا ناصرنا ومؤيدنا ولا مولى لكم أيها الكفار. فيخبر سبحانه وتعالى أن هؤلاء المشركين اتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. قال جل وعلا: لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. لا يستطيعون، لا تستطيع هذه الآلهة التي اتخذوها هم آلهة لينصرونهم، لا يستطيعون نصرهم، وذلك أنهم لا قدرة لهم عند هذا. ما لهم قدرة، إما لأنهم أصنام وغيرهم، وإما لأنهم موتى يعني، وإما لأنهم كلهم كل ما سوى الله تبارك وتعالى فعبد مقهور هو في قبضة الله تبارك وتعالى وقهره، لا يخرج عن أمره وقهره سبحانه وتعالى. لا يستطيعون نصرهم. ثم قال جل وعلا: وهم لهم جند محضرون. هم الكفار لهم لهذه الآلهة المدعاة جند محضرون عند أصنامهم وعند أوثانهم، فهم عاكفون عندهم قائمون عليهم، هم الذين يعني يصنعون هذه الأصنام بأيديهم، هم سدنتها، هم حفظتها، هم الذين يعني يقومون بإبعاد الشر عنها وهي لا تصنع لهم شيئا، بل هم لهم يعني أن الكفار لهم لهذه الآلهة المدعاة جند محضرون، فهم لا طاقة لهم أن ينصروا أنفسهم ولا أن ينصروا هؤلاء الذين عبدوهم.
ثم قال جل وعلا فلا يحزنك قولهم. بعد هذا الخطاب يوجه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ويقول له الله تبارك وتعالى فلا يحزنك قولهم، لا تحزن من أقوال هؤلاء المكذبين، ولهم مقالات كثيرة. قوله من قول يعني مضاف إلى معرفة فيعم، ولهم مقالات شديدة تحزن، كمقالتهم في الكفر والتجديف على الله تبارك وتعالى وسب الله تبارك وتعالى بأن جعلوا له يعني من عباده جزءا، جعلوا الملائكة بنات الله تبارك وتعالى. كذلك تكذيبهم البعث وإنكارهم إياه، ثم كلماتهم الكبيرة في شأن النبي صلى الله عليه وسلم بأنه ساحر وأنه مجنون وأن له هدفا غير هذا الهدف المعلن الذي أعلنه من عبادة الرب. قالوا وقال الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. فلهم مقالات شنيعة كثيرة في الكفر والعناد. قال جل وعلا فلا يحزنك قولهم، أقوالهم هذه في الكفر والعناد، إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. إن الله تبارك وتعالى يخبر بأنه يعلم ما يسرون، سر الإخفاء، وما يعلنون وما يظهرون. فالذي يسرونه من كفرهم والذي يعلنوه بل من كل عملهم يعلمهم الله تبارك وتعالى. ثم في نهاية السورة في الآيات الأخيرة في ختام هذه السورة بين الله تبارك وتعالى هذه القضية الأساسية المركزية عند الكفار، وهو إنكارهم للبعث، وهي الأساسية، هي القضية الأساس التي عليها يعني كان الكفر كله. لما كفروا بهذا كفروا بما سواه. قال جل وعلا أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. أولم يرى أو لم يعلم الإنسان أنا خلقناه من نطفة. الله تبارك وتعالى بدأ خلق الإنسان من هذا الشيء القذر النطفة ماء الرجل، فإذا هو خصيم مبين. خصيم لله يعني أنه مخاصم لربه سبحانه وتعالى، مبين بين الخصوم. فمن خصومته لله أنه جعل له أنداد وشركاء، ذهب إلى هؤلاء الأنداد والشركاء. من خصومته لله أنه ذهب يعبد ويتبع عدو الله تبارك وتعالى إبليس ويسير فيه ويخاصم ربه. من خصومته لله أنه ينكر كلامه ويجحده ويرفضه ويأبى أن يطيع الرب تبارك وتعالى ويخاصمه. من خصومته لله تبارك وتعالى يعني سيره في طريق الكفر والعناد، يريد أن يطفئ نور الله تبارك وتعالى. معاداته لرسول الله صلى الله عليه وسلم، معاداته للرسل، فهذا بدأ خلاص وضع نفسه خصما وخصيما للرب تبارك وتعالى، يخاصمه ويسير في معاداة الرب تبارك وتعالى. والحال أنك يا أيها الإنسان الذي تخاصم ربك وإلهك ألا تذكر أنه خلقك من هذا الشيء القذر؟ كيف تجعل نفسك مخاصما لله تبارك وتعالى وتعاند الله تبارك وتعالى وهو خلقك على هذا؟ كما في الحديث يقول الله تبارك وتعالى يا ابن آدم أنا تعجزني وقد خلقتك من مثل هذه، مثل بصقة خلقه الله تبارك وتعالى مثل يعني من الماء المني الذي هو يشبه البصاقة، فكيف يعجز الله تبارك وتعالى والله قد خلقه من هذا الماء المهين. أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. ومن الخصومة إنكاره البعث، يخاصم ربه وينكر البعث ويعتقد ويظن أن الله تبارك وتعالى لا يبعثه. قال جل وعلا وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. وسنعود إن شاء الله إلى هذه الآيات في الحلقة الآتية. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
صدق الله العظيم.